لو سألتك ما هو أقوى حيوان حول العالم، من المؤكد أن إجابتك ستكون الأسد. ولكن في هذا الفيديو سوف أعرض عليكم بعضا من الحيوانات الأخرى التي تعتبر أقوى من الأسد بمئات المرات، وفي بعض الأحيان لا يستطيع الأسد الفوز عليهم في المعارك. ولكن قبل البدء لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلك كل ما هو جديد. هيا بنا نبدأ. الفيل. الفيل هو واحد من أكبر وأضخم الحيوانات البرية التي توجد حول العالم، وذلك بسبب أنه ثقيل جدا في الوزن، ويفضل الكثير من الحيوانات الأخرى الابتعاد من أمامه، وذلك لأن هذا الفيل يتمتع بقوة كبيرة جدا. من الطبيعي أن وزن الفيل يصل إلى 5 أطنان بالكامل، وفي بعض الأحيان من الممكن أن يصل وزنه إلى 10 أطنان، على عكس الأسد الذي يصل وزنه إلى 200 كيلوغرام. كما يقال أن ارتفاع الفيل يصل إلى 4 أمتار، ولديه جلد قوي وسميك جدا لا يستطيع الأسد القضاء عليه أو افتراسه بهذا الشكل، حتى أن الفيل يفضل تناول الأعشاب ولا يفضل تناول اللحوم، ولهذا نرى في بعض المشاهد أنه يحاول الهجوم على الأسود، وذلك لكي يستطيع إبعادهم من هذه المنطقة التي يعيش فيها، أو لكي يكون قادرا على توفير الأمان والحماية إلى كل الأشخاص الذين يعيشون معه من أمام هذه الحيوانات المتوحشة، حتى أنه في بعض الأحيان تجتمع فصائل الأسود لكي تتمكن من الهجوم على الأفيال، ولكنها لا تنجح بسبب القوة التي يتفوق فيها الفيل عليهم. التمساح. يعتبر تمساح المياه المالحة واحد من أقوى التماسيح التي توجد حول العالم، ويعيش في شرق آسيا، ويعتبر من الحيوانات المفترسة التي تشكل خطورة كبيرة على الكثير من الحيوانات التي تعيش معه في الحياة البرية، حيث أنه يمتلك فكا كبيرا جدا وأسنانا حادة للغاية، من خلالها يستطيع الهجوم على أي حيوان آخر يحاول الاقتراب منه. وكما هو واضح أمامك في هذا المشهد، كان هذا التمساح قادرا على الدفاع عن نفسه من أمام هذه الأسود، ولم يكن يشعر بأي خطر. ويؤكد العلماء على أن التمساح يمتلك قوة أكبر عندما يكون في المياه، ولهذا يحاول دائما سحب الفريسة التي يصطادها أو الحيوان الذي يتشاجر معه إلى المياه ليكون قادرا على القضاء عليه في أسرع وقت، حتى أنه أيضا يمتلك جلدا قويا وسميكا جدا يستطيع من خلاله الدفاع عن نفسه، ولا يمكن لأي حيوان آخر اختراق جلده السميك بسهولة. على الرغم من أن الأسد يتفوق بدرجة كبيرة جدا في الحجم على الكلاب، إلا أنه في بعض الأحيان لا يكون قادرا على الدفاع عن نفسه من أمام الكلب، حيث إن الكلب يتمتع بشجاعة مفرطة، خاصة في العديد من الفصائل المعروفة التي كانت تستخدم قديما في الصيد للكثير من الحيوانات المفترسة والعملاقة. ومن أشهر فصائل الكلاب التي كانت تعمل في صيد الحيوانات المفترسة هو كلب الروديسا ريتش باك، الذي يتم استخدامه في الكثير من الأحيان للهجوم على الأسود، بالإضافة أيضا إلى فصيلة درواس آلتبت، التي من المعروف عنها أنها من الفصائل الكبيرة جدا في الحجم والتي تستطيع التغلب على الأسود، بالإضافة أيضا إلى الكلاب البرية التي تعتبر من أكثر الحيوانات المستفزة في الحياة البرية، حيث أنها تعتمد على التفوق العددي في الهجوم على باقي الحيوانات، وذلك عن طريق الهجوم على الأسود، كما هو واضح في هذا المقطع الذي يمكن لهم الفوز في مثل هذه المعارك. الضباع. تعتمد الضباع هي الأخرى على التفوق العددي، ويقال أنه في الكثير من الأحيان تتشاجر الضباع مع الحيوانات المفترسة ومع الأسود، وذلك بسبب أن هذه الحيوانات تعيش مع بعضها البعض في نفس المنطقة، وتتغذى تقريبا على نفس الحيوانات، وهذا ما يجعلهم دائما في شجار مع بعضهم البعض. ويؤكد العلماء على أنه لو حدثت مواجهة فردية بين الأسد وبين الضبع سوف يتمكن الأسد من الفوز في هذه المعركة، ولكن لو حدثت معركة أخرى بين الأسد وقطيع كامل من الضباع لن يستطيع هذا الأسد النجاة إلا لو قام أسد آخر بتقديم المساعدة له. ولهذا نجد دائما أن الضباع تعمل في جماعات لكي تكون قادرة على تحقيق الفوز في الصيد. فرس النهر.
فرس النهر هو واحد من الحيوانات البرية والخطيرة والكبيرة جدا في الحجم، والتي يقال عنها أنها عندما تشعر بالغضب تتحول إلى كائن مفترس وخطير لا يجب على أي كائن آخر الاقتراب منه. وهذا ما حدث بالفعل عندما كان يحاول هذا الأسد السباحة داخل هذه البركة التي كان فرس النهر يوجد فيها. ويظهر لك كيف أن فرس النهر كان يشعر بغضب شديد، ولهذا قام بالهجوم على هذا الأسد بهذه الطريقة التي دفعت الأسد إلى محاولة الهروب في أسرع وقت ممكن، حيث أن فرس النهر يمتلك فكا كبيرا جدا وأسنانا حادة وكبيرة للغاية، من خلالها يستطيع الدفاع عن نفسه والهجوم على الحيوانات المفترسة، مما يدفع الحيوانات المفترسة دائما إلى الابتعاد عن فرس النهر لكي لا يتعرض إلى الوفاة. وحيد القرن هو ثاني الحيوانات الكبيرة في الحجم في أفريقيا بعد الفيل، ومن المعروف أنه يمتلك قرنا كبيرا جدا يستطيع من خلاله الهجوم على أي حيوان يحاول الاقتراب منه. ويؤكد العلماء على أنه عندما يشعر وحيد القرن بالغضب يتحول إلى حيوان خطير جدا قادرا على تشكيل خطورة كبيرة على أي حيوان آخر يحاول الاقتراب منه. وفي مثل هذه المقاطع يظهر لك كيف أن هذا الحيوان كان قادرا على الهجوم على مجموعة من الأسود التي كانت تحاول الاقتراب منه. وعلى الرغم أنه واحد من الحيوانات التي تأكل العشب، إلا أنه في بعض الأحيان يقوم بالهجوم على هذه الحيوانات للدفاع عن أرضه وعن أفراد فصيلته. ولهذا نجد أنه في الكثير من الأحيان لا يفضل حيوان وحيد القرن اللحوم، ولكن تدفعه بعض المواقف للتصرف بعدوانية شديدة جدا ضد هذه الحيوانات، وهذا ما يجعل الأسود تشعر بالخوف والفزع من محاولة اقتراب وحيد القرن منها. النمر واحدة من المقارنات التي يحاول الكثير من الناس الوصول إلى إجابة منطقية حولها. هو من الذي سوف يفوز في المعركة؟ الأسد أم النمر؟ في الحقيقة إنه بسبب عدة عوامل واضحة يؤكد العديد من العلماء على أن النمر هو الذي سوف يفوز في المعركة، وذلك بسبب أن النمر يتفوق على الأسد في الحجم، وبالتالي فكلما زاد الحجم زادت القوة، كما أنه يمتلك أسنانا حادة للغاية وعضة قوية، بالإضافة إلى المخالب الحادة التي يمتلكها في يده، والتي من خلالها يستطيع توجيه ضربات قوية ومؤلمة. وقد أكد العديد من العلماء أيضا على أن النمر يعتبر من أقدم فصائل القطط البرية التي توجد حول العالم، وذلك ما يعني أنه يمتلك خبرات أكبر من الأسد في القتال وفي الصيد، بالإضافة أيضا إلى أنه يتمتع بمرونة ورشاقة أكثر من الأسد، وذلك بسبب أنه قادر على تسلق الأشجار والسباحة والحركة بسرعة كبيرة وبكل رشاقة على عكس الأسد. ولكن لا يمكن حدوث معركة صريحة وواضحة بين الأسد والنمر في الحياة البرية، وذلك بسبب أن كل حيوان منهم يعيش في قارة ومنطقة وظروف بيئية مختلفة عن الآخر، ومن الممكن أن تحدث مثل هذه المعارك في حدائق الحيوانات أو في المحميات الطبيعية فقط. الثعابين السامة تعتبر الثعابين من أخطر الزواحف التي توجد حول العالم، وذلك بسبب أن هذه الكائنات تمتلك سما خطيرا جدا، ومن خلال هذا السم يمكن لها القضاء على العديد من الحيوانات الأخرى المفترسة والمتوحشة، حتى يقال أن أخطر ثعبان سام حول العالم هو ثعبان المامبا السوداء، التي تمتلك سما فتاك قادرا على قتل الأسود والأفيال والنمور. وكما هو واضح في هذا المشهد، لكن كان هذا التمساح يتشاجر مع هذا الأسد من أجل محاولة الحصول على هذه الوجبة. في البداية كان من الواضح أن هذا التمساح يتشاجر مع أسد واحد فقط، ولكن بعدما جاء هذا الأسد الآخر والذي جعل الوضع أكثر صعوبة على هذا التمساح، وبالرغم من أنه كان يحاول القتال بقوة كبيرة، إلا أنه في النهاية جاء هذا الأسد الآخر حتى أصبح الوضع أكثر خطورة، مما جعل الأسود قادرة على الانتصار في هذه المعركة والفوز بهذه الوجبة بكل سهولة. ثانيا، ثعبان الكبرى ضد النمس.
تعتبر الكبرى واحدة من الثعابين الخطيرة التي لها قدرة فائقة في استخدام السم في قتل مختلف الحيوانات الأخرى، كما أنها تمتلك حاسة شم لا مثيل لها. ولكن في هذه المرة حاسة الشم قادت ثعبان الكبرى إلى المنزل الخاص بحيوان النمس. ويؤكد الكثير من العلماء على أن النمس يعتبر واحدا من الحيوانات التي لا تعرف معنى الخوف. وفي هذا المقطع تمكن من القيام بعض رأس الثعبان بقوة كبيرة، وبالرغم من محاولة الكبرى في النجاة إلا أن الخطة التي تبعها حيوان النمس هي ما ساعدته على الفوز في النهاية، وتمكن من إنقاذ حياة أطفاله. ثالثا، ثعبان ضد أرنب بري. يعتقد الكثير أن الثعبان سوف يستطيع الفوز على الأرنب البري، ولكن ما حدث في هذا الفيديو أدهش الكثير من العلماء، حيث أن الثعبان كان يحاول الهرب، ولكن الأرنب البري لم يكتفي بالهرب، وكان يرغب في الهجوم على هذا الثعبان حتى يلقنه درسا لن ينساه أبدا، وذلك عن طريق أنه كان يقوم بعض الثعبان من الخلف مرات عديدة. هذا يؤكد على مدى الشجاعة التي كان يتمتع بها. رابعا، آكل العسل ضد الثعلب. يقال أن آكل العسل لا يشكل أي خطورة على أي حيوان آخر إلا عند محاولة تشكيل خطورة عليه، كما يقال أنه قادر على الهجوم على البشر، وهذا يعبر عن مدى الشجاعة الخاصة به. في إحدى حدائق الحيوان تم تصوير هذا الفيديو لهذه المعركة بينه وبين الثعلب، حيث كان يرغب آكل العسل في صيد صغار الثعالب، ولكن الأم كانت تتصدى لهذه الهجمات، ولكن في النهاية استطاع آكل العسل أن يفوز في هذه المعركة بعد القضاء على أنثى الثعلب وافتراس صغارها. خامسا، الأسد ضد قطيع من الضباع. هذا الأسد كان يحاول فحص المنطقة التي يعيش فيها، ولكن وجد نفسه في النهاية وسط قطيع من الضباع. هذا القطيع كان يتكون من 20 ضبع، وهذا يؤكد على أن فرصة الفوز في هذه المعركة سهلة بالنسبة للضباع، حيث كان مستحيل أن يتمكن الأسد من التصدي لهذا العدد الكبير. ولكن فجأة ظهر هذا الأسد الآخر، والذي قام بتقديم المساعدة إلى صديقه قبل أن يتم قتله على يد هؤلاء الضباع. سادسا، نسر ضد ثعلب. من المعروف أن النسر يقوم بالهجوم على الحيوانات الصغيرة في الحجم، ولكن في هذا الفيديو استطاع الهجوم على الثعلب. يعتمد على حاسة البصر التي تساعده على رؤية الفريسة بكل وضوح وهو في الهواء، ثم بعد ذلك ينقض عليها ويحملها بين مخالبه في الهواء. في هذه المعركة كان النسر يرى الثعلب بوضوح حتى هجم عليه في اللحظة المناسبة، ولم يستطع بذلك الثعلب النجاة بحياته. سابعا، حيوان بوسوم ضد السحلية. باستخدام المخالب القوية تستطيع هذه السحلية أن تتسلق الأشجار بكل سهولة، وفي مرة من المرات تسلقت هذه الشجرة التي كان يعيش فيها أنثى حيوان البوسوم مع بقية الصغار. وبالرغم من أن أنثى هذا الحيوان كانت تحاول الدفاع من هجمات السحلية الخطيرة، إلا أنها استطاعت قتل الصغار وافتراسهم في النهاية في أقل من دقيقة. ثامنا، سنجاب ضد كبرى ضد النمس. حدثت هذه المعركة في البداية ضد السنجاب مع أفعى كبرى، والغريب هو أن السنجاب كان يرى أنه على شجاعة وخبرة كافية حتى يستطيع الهجوم على هذه الأفعى الخطيرة جدا، ولكن في اللحظة المناسبة أدرك الخطورة التي كان من الممكن أن يتعرض لها، واستطاع أن يهرب في النهاية قبل أن يتعرض إلى القتل. وبعدها جاء هذا النمس الذي كان يرى أنه على خبرة كافية حول كيفية القيام بقتل وصيد الثعبان، ولهذا كان النمس يتحرك في حركات دائرية حتى يستطيع معرفة المكان والطريقة التي سوف تتبعها الأفعى في الدفاع عن نفسها. وكما هو واضح في هذا المشهد كانت الأفعى على وشك الهجوم، ولكن النمس تمكن من الهرب بهذه الطريقة المدهشة. وبعدها حاول النمس الهجوم مرة أخرى، ولكن في هذه المرة تمكنت الأفعى من عض هذا الحيوان بقوة كبيرة. تاسعا، أسد ضد فرس النهر. يقال أنه في إحدى الأيام الجافة والحارة كانت هذه البرك على وشك الجفاف، ولهذا كان فرس النهر يحاول البقاء في المياه لأطول فترة ممكنة حتى يحافظ على الرطوبة اللازمة له من أشعة الشمس الحارة. ولكن كان عدد حيوان فرس النهر في هذه البركة كثير جدا، هذا ما دفع أحدهم للبحث عن بركة خالية من هذا الكم الكبير. وبسبب المناخ الحار كانت برك المياه قليلة. هذا كان يحاول وحيد القرن الدخول إلى هذه المنطقة من أجل محاولة شرب المياه من هذه البركة، ولكن على الفور قام هذا الفيل بالهجوم على وحيد القرن حتى يتمكن من إبعاده من هذه المنطقة الخاصة به، لكي لا يشكل أي خطر على باقي الحيوانات الموجودة في هذه المنطقة أو حتى الأفيال الصغيرة. وبالرغم من أن وحيد القرن يعتبر واحدا من الحيوانات القوية للغاية التي تمتلك هذا القرن الخطير،
إلا أنه لم يكن قادرا على القيام بعمل هذا الشيء أمام هذا الفيل الضخم، والذي كان يمتلك أنيابا حادة وخطيرة للغاية، وكان من خلالها يستطيع إبعاد وحيد القرن من أمامه كما هو واضح في هذا المشهد. قرد البابون يعتبر واحدا من فصائل القرود المشهورة حول العالم، والتي من المعروف عنها أنها تتغذى على الأعشاب، ولكن بالرغم من ذلك إلا أنه في بعض من الأحيان تحتاج هذه الحيوانات إلى البروتين، وهذا البروتين كان يتمثل في طائر الفلامنجو الوردي الذي كان يستقر في هذه البحيرة ويشعر بسعادة كبيرة جدا. ولكن على الفور قام هذا القرد في الهجوم على هذا العدد الكبير من الطيور حتى يتمكن من القيام بواحدة من عمليات الصيد الناجحة، وبالفعل استطاع الهجوم على واحدة من هذه الطيور، وهذا ما جعل القرد ينتصر في النهاية بالرغم من الكثافة العددية لفصيلة طائر الفلامنجو. هذا الحمار كان يحاول الاقتراب من هذا الجمل الذي يتفوق عليه في الحجم حتى يتمكن من تكوين علاقة صداقة قوية بينه وبين هذا الجمل، ولكن بالرغم من ذلك لم يكن الجمل يفضل تكوين علاقة صداقة بينه وبين هذا الحمار، وهذا ما جعل الجمل يهجم بطريقة مخيفة ومتوحشة للغاية على هذا الحمار، وكما هو واضح في هذا المشهد، حتى إنه استطاع عض الحمار بقوة مما تسبب في إصابته بكسر خطير في هذه المنطقة، ولهذا قام الحمار بالابتعاد من أمام الجمل على الفور. ثعبان المنبى السوداء هو واحد من أخطر الثعابين التي توجد حول العالم، وذلك بسبب أنه يستطيع الهجوم على الكثير من الحيوانات بطريقة متوحشة للغاية، كما إنه يعتمد على نشر السم في جسم الفريسة، وهذا السم هو ما يتسبب في قتل الحيوانات على الفور. ولهذا تحاول الكثير من الحيوانات الابتعاد من أمام هذا الثعبان بسبب الخطورة الكبيرة التي يتصف بها، والتي تجعله واحدا من أخطر الزواحف حول العالم. ولكن بالرغم من ذلك إلا أن هذا النمس الذي يتمتع بشجاعة كبيرة جدا كان قادرا على الهجوم على هذا الثعبان وتشكيل خطرا كبيرا عليه، حتى إنه استطاع الفوز في النهاية في واحدة من المشاهد المرعبة جدا الواضحة أمامك في هذا المقطع. هذا أكد على أنه بالرغم من أن الثعبان من الزواحف الخطيرة إلا أنه في بعض من الأحيان يتعرض للخسارة في المعارك. هذه المعركة الخطيرة تم تصويرها بين هذا الثعبان الذي يصل وزنه إلى 150 كيلوغرام وطوله 10 أمتار بالكامل، وبين هذا التمساح الآخر الذي يمتلك أسنانا حادة جدا، وهو يعتبر من الحيوانات البرمائية الخطيرة. ويقال إن هذه المعركة حدثت في إحدى حدائق الحيوان في ولاية فلوريدا، وعندما حدثت هذه المعركة كان من الواضح أن هذا التمساح هو من سيتفوق في هذه المعركة، وذلك بسبب أنه استطاع الهجوم بطريقة خطيرة للغاية على هذا الثعبان، كما إنه كان قادرا على عض هذا الثعبان بقوة كما هو واضح في هذا المشهد، مما سبب له آلام كثيرة جدا، وهي التي جعلت هذا التمساح يفوز في النهاية. لكن لم يستطع القضاء على هذا الثعبان، وذلك لأن الثعبان استطاع الهروب في آخر لحظة قبل أن يتعرض إلى الوفاة. في واحدة من المعارك المضحكة جدا كان هذا الأرنب يتشاجر مع الأرنب الآخر كما هو واضح في هذا المقطع، حيث إنه كان قادرا على تسديد العديد من الضربات المضحكة بهذا الشكل حتى يتمكن من الفوز في هذه المعركة، لكنه لم يستطيع الفوز في النهاية، وهذا يؤكد على الطريقة الغريبة التي يتعامل من خلالها هؤلاء الحيوانات في محاولة التصدي إلى الحيوانات الأخرى والهجوم عليهم، وهذا هو ما دفع هذا الرجل إلى تصوير هذا المقطع الذي نال إعجاب الكثير من الناس. في يوم من الأيام استطاعت هذه المجموعة من السياح التي كانت تتجول في هذه المنطقة من تصوير هذا المقطع الذي كان يوضح هذه المعركة بين اثنين من الأفيال الضخمة في الحجم، حيث يقال إن كل فيل كان وزنه يصل إلى حوالي 6 أطنان، مما يعني أن هذه المعركة سوف تكون واحدة من المعارك الخطيرة. وبالفعل استطاعت هذه الأفيال تدمير هذه الشجرة في مشهد خطير للغاية كما هو واضح أمامك، ولحسن الحظ أن هؤلاء السياح كانوا على مسافة بعيدة من أمام هذه الشجرة وهذه الأفيال، ولهذا لم يتعرض أي منهم إلى أي مخاطر. تم تصوير هذا الفيديو في قارة إفريقيا التي من المعروف عنها أنها تحتوي على عدد كبير جدا من الأسود، وعلى عكس باقي قارات العالم، حيث إنه في هذا الفيديو كان يحاول هذا الأسد الهجوم على هذا الفهد والذي كان نائما في هذه المنطقة، ولكن من حسن حظ هذا الفهد أنه استطاع الهروب والابتعاد على الفور كما هو واضح في هذا المقطع، وقبل أن يتم تشكيل خطرا كبيرا عليه من قبل هذا الأسد.
في إحدى حدائق الحيوانات في الهند استطاع هذا النمر الهجوم على هذا الدب، ولكن بالرغم من ذلك إلا أن هذا الدب استطاع في النهاية التصدي إلى هذه الهجمات الخطيرة التي كان يتم تشكيلها عليه من قبل هذا النمر، حتى ابتعد النمر من أمامه في واحدة من المشاهد الغريبة للغاية، والتي تؤكد على الشجاعة الكبيرة التي كان يتمتع بها هذا الدب. بالرغم من أن الأسد يعتبر ملكا للغابة، إلا أنه في الكثير من الأوقات يتعرض إلى هجوم خطير جدا من قبل الضباع، كما هو واضح في هذه الصور، والتي من خلالها اجتمع عدد كبير من الضباع حول الأسد للحصول على الفريسة أو حتى الهجوم عليه ومضايقته. هذا يجعل الكثير يشكون في أنه يستحق لقب ملك الغابة، بالإضافة إلى أنه يتم سرقة الطعام والفريسة منه، ولهذا فهو لا يستحق هذا اللقب. وفي النهاية لا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو ليصلك كل ما هو جديد. إلى اللقاء في فيديو آخر.